عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد العزيز القحطاني أو عزوز الكيو. اليوم راح أجيب لكم كومنتري. جبت دوجز في سيزون ستراي. كان اللي معززين لي عزوز 51 جول 2009 اكس اكس بوبو اكس اكس بجر اي البرنس 07. المقطع والله عززوا لي عيال عزيز مصر والله احب الشرف. انا اول ما شفت طلعت بلاك بيرد صح؟ طلعت كل شيء ايه الو وبغيت اتكلم عن شيء. لا تسرع المقطع مره يا عبد العزيز تكون هبل شويه بس سرع. الو يا الو عزوز اسمع ممكن لا تسرع المقطع. لا المقطع مره مطول صح؟ ايه فكيف نخليكم لحد يجينا خلاص يا عيال ان شاء الله تبون انزل هاب ويلز او اي لعبه جديده في البي سي تبغوني انزل اكتب في الكومنت يا عزوز تبغى ننزل البي سي ولا العيال يقولون ننزل الله ساحب على البي سي يا عيال تنزل انا بس يلا ان شاء الله ننزل تبغى ننزل. ان شاء الله ما طلع يمكن ما طلع دفر صلصل كرنين يلا يا عيال ضخم 2000 كثرة ابغى شوي يطلع البلاك بير. هاي عيال يلا مو مشكلة. ليش ما طلعت سوام ها؟ طلع دوجز الله يلا مو مشكلة كلهم يسوون ايه يا رب وطلع لا تنسون تشتركون في قناة أخوي عبد الرحمن المطيري اللي هي قناة هاكر. لا تنسون لايك ومفضلات. كان معكم عبد العزيز كيو. مع السلامة. مع السلامة.